فنون القتال هي طريقة تدريب على انه ازاي الواحد ممكن يوصل عقله ببدن. اما ده يقول حاجة او ده يفكر في حاجة جسمي يبقى واعي بيها على طول. هو ده اللي احنا بنعمله في مشكاة عبر تدريبات الفنون القتالية. ده هدفنا الاساسي. فانا ازاي اقدر اخلي عقلي وبدني مع بعض. مشكاة دي تجربة مدرسة فنون قتالية، هي دلوقتي فاتحة من تقريبا 7 سنين. أغلبية الفنون القتال هنا بندربها في مشكاة من المدرسة الصينية. فهي كلمة فنون قتال بالصيني هي معناها إزاي الواحد يوقف السلاح. فكرة إن أنا أوقف السلاح دي معناها إن أنا لازم أتعرف على السلاح، ما أقدرش أوقف حاجة أنا ما أعرفهاش. طب أنا دلوقتي عشان أتعرف على السلاح ده اللي أنا عايز أوقفه، ما لازم أتعرف على نفسي برضه. فده معناه إن أنا هتعرف على حياتي بالتفصيل. فمن مواجهة ال الشيء اللي هو بيرمز للموت ده، أنا هتعرف على نفسي، هتعرف أنا ممكن أعيش إزاي، وحياتي دي بترمز لإيه، وإزاي أنا ممكن أعمل لها مساحة، وإزاي أنا ممكن أحافظ عليها. فالتكنيك هنا في المارشال ارت او الفلسفه اللي قايمه عليها الفنون القتال مش ان انا اذي، لا بالعكس، هي ان انا اتعلم اعيش. الهدف بتاعنا الاساسي ان احنا نجمع المعرفه اللي جايه من فنون القتال التقليديه المتاحه، لان مش كل الفنون القتال دلوقتي متاحه. هل هي ملهاش مثلا مدارس او المدرسين بتوعها ما بقوش موجودين، او ما فيش ناس بتدرس الكلام ده، او في ناس بس ما نعرفش هم فين. ففي مشكاة الفكرة ان احنا بنجمع المعرفة دي بنحطها في منهج قابل انه اي متدرب او متدربة يقدروا يتعرفوا على النوع المعرفة دي. كلاب الفنون القتال دي كانت بتتدرب بشكل معين، والشكل المعين اللي هو التقليدي ده صعب ان الواحد يعمله دلوقتي. اللي احنا بنحاول نعمله في مشكاة ان احنا نشوف ايه اللي كان مفيد في الطريقة التقليدية دي، وازاي ممكن نخليها يعني نكتسب من التجربة دي، لان اي حاجة تقليدية معناها ان فيها تجربة وفيها معرفة. انا عايز المعرفة دي وعايز التجربة دي اللي بقالها 4000 سنة او اكتر. فاحنا عايزين نكتسب المعرفة دي، عايزين نتلقاها يعني المعرفة دي، ونشوف احنا ممكن نضيف ده ازاي في المنهج بتاعنا. طريقه مشكاة في التدريس هي ان احنا نشوف ايه الحاجات اللي كانت مهمه في الطريقه التقليديه ونجيبها للنهارده في السياق اللي احنا فيه النهارده كمدنيين. فنأمل ان احنا من ده نقدر نحيي تاني الفنون القتال ونبطل نقول ان هي دي حاجه مش ممكنه. انا عايز اعرف نفسي. هل انا الطرق اللي انا بعرف بيها نفسي دي، هل الطرق اللي انا بستعملها دي مناسبه ولا لا، عمليه ولا لا؟ ففي فنون القتال في طرق عمليه جدا هي صعبه او مثلا جديده او احنا مش متعودين عليها قوي، بس هتعود عليها عادي، يعني ايه المشكله؟ ولو ما عرفتش اتعود عليها زي ما انا كنت متصور، والله اللي بعدها هيبقى اسهل له. ومشكله فنون القتال النهارده انها ما بتطبقش عشان احنا زنقينها في صوره معينه. لا، الفنون القتال دي ممكن تتطبق في حياتنا عامه، عشان كده دايما بنقول ان فنون القتال دي اسلوب حياه. هي مشكاة مدرسة فنون قتالية تقدم برنامج 3 سنين. برنامج 3 سنين ده أول سنتين هم يعني تمرين على 6 أساليب بشكل انتنسيف، وفي السنة الثالثة بيبقى فيه التخصص ده بمعنى إنه المتدرب أو المتدربة دول هيبقوا عندهم الاختيار ان هم يشوفوا هم عايزين يتخصصوا في انهي اسلوب، وكمان اتعلم الناس ازاي ممكن انقل المعرفه اللي ليها علاقه بالاسلوب ده. ومش معناه انه بعد 3 سنين ده يعتبر انه اللعبه خلصت، لا، هو كده التلميذ جاهز انه فعلا يمشي في طريقه، يبتدي يمشي في طريقه بقى، يشوف طريقه ده هيوديه لفين. وهيبقى فيها التنميه الذاتيه، ازاي الواحد يتعرف على نفسه ويتواصل مع اللي جنبيه ومع نفسه طبعا. وطبعا يعني في جزء مهم جدا اللي هو جزء له علاقه باللغه الصينيه، يعني نقدر نتعرف على الفكر الصيني بشكل اعمق وادق. لذلك الجزء اللغوي ده مهم.
فلذلك احنا بندي دروس لغه صينيه برضو. واخيرا الجزء اللي هو اساسي في السنتين دول هيبقى ان المتدربين دول هيعملوا دراسه طرق العلاج الصينيه التقليديه. ده الجديد السنه دي يعني في مشكاه، انه ده هيبقى جزء اساسي من التدريس في الفول تايم، بمعنى الاثنين دول هيبقوا جوه المنهج. ولكن لازم الواحد يعرف برضو انه في مساحه ان الناس تحضر الدروس العلاج بالطرق الصينيه التقليديه من غير المارشال ارتس، بس ده ملوش دعوه بالفول تايم. يعني انا لو ماليش دعوه بالفول تايم ده وعايز بس اجي ادرس الطرق العلاج الصينيه التقليديه، ممكن. زمان كانوا بيعرفوا الاثنين، كانوا بيعرفوا يقاتلوا وكانوا بيعرفوا يعالجوا، والجزء ده مهم جدا الواحد يتعرف على ده، الواحد ازاي يقدر يحافظ على نفسه. فجزء ان انا احافظ على نفسي ان انا اعرف ازاي اتعامل مع جسمي ومع صحتي، وده مهم جدا، لانه لو انا بقيت عندي الثقه ان انا اقدر احافظ على نفسي من ناحيه الصحه، فاقدر اساعد اللي حواليا. يعني اللي احنا عايزين نعمله ان احنا يعني نزود وعي في المتدربين، واما الواحد بيبقى الوعي بتاعه زايد فهو ده ممكن يفيد الاخرين ويفيد اللي حواليه. فنون القتال دي ليها اساليب كتير جدا. في مشكاه احنا بندرس كذا اسلوب. في جمل اللي هي لو حد بيعمل كذا حاجه فما يقدرش يبقى كويس في حاجه واحده، وليه الواحد يعمل كذا حاجه ما ده ممكن نستثمر كل الوقت ده في حاجه واحده، ونبقى مثلا يعني قدمنا في الطريق بتاع الحاجه دي اكتر مثلا. لكن هي في مشكاه الصوره مختلفه خالص. فكل مجال هو في الاخر بيبقى حاجه واحده. فده معناه ايه؟ ده معناه ان انا في الاول لازم اشتغل على جسمي مثلا، لازم اعرف اتواصل مع جسمي. فده مثلا في اسلوب عندنا بيسهل ده مثلا. طيب انا عايز اعرف مثلا ازاي اوصل ذهني ببدني مثلا، ده في اسلوب تخصصه انه يركز على الحته دي مثلا. طيب انا مثلا في اسلوب عايز اتعرف بيه على طاقتي كبني ادم مثلا، ففي اسلوب هيوجهني لده مثلا. طيب انا دلوقتي في عايز اتعرف برضو ان انا دافع عن نفسي، ففي اسلوب هيبقى مركز من الاول في المرحله دي. طيب انا عايز فن قتال يبقى مثلا يخلي جسمي مثلا قوي، في اسلوب هيساعدني في ده من الاول. فالتركيبه بتاعت الاساليب اللي في مشكاه دي انا بصراحه جمعتها من كذا طريق، وانا شايف انها بتخلي المتدرب او المتدربه ان هم يتعرفوا على نفسهم بشكل كامل. وهنشوف في تاريخ الفنون القتال انه بتحصل كتير الحاله دي، انه في مدربين او معلمين بيبقوا مثلا عندهم حاجه معينه، يعني بيبقوا معروفين ان هم عندهم مثلا طريقه للقتال مثلا مميزه مثلا، فنعرف بعدين ان هم عرفوا يوصلوا للنقطه دي عشان كانوا بيعملوا كذا حاجه، بس ما كناش عارفين مثلا هم كانوا بيعملوا ده بس كانوا بيعملوا ده كمان. ساعات الواحد بيبقى محتاج ان هو يشوف نفس الحاجه من كذا زاويه. اللي مطلوب من المتدرب او المتدربه ان هم يعملوه عشان يجوا مشكاه، ان هم يبقوا عندهم يعني ايه، عندهم اراده ان هم يبقوا عايزين يتمرنوا، ان الموضوع ده يبقى مهم بالنسبه لهم. اما انا بتمرن فنون قتال لازم فعلا الموضوع ده يبقى مهم بالنسبه لي. لو الموضوع ده مش مهم بالنسبه لي مش هعمله. صعب ان انا احط كل يعني كم الوقت ده في طريق زي فنون القتال لو مش مهم بالنسبه لي. ده اللي مطلوب من المتدرب او المتدربه في مشكاه. اما بقى ان انا لازم ابقى بقى قوي اوريدي او مخلص الحاجات وكل الكلام ده، كل ده واقدر النهارده اقول في مشكاه عبر تجربه، مهما كان اسلوب الحياه اللي المتدرب او المتدربه دول جايين منه، في مشكاه الواحد بيواجه حاجات مختلفه. فاذا مش هقول ان في طريقه الواحد ممكن يجهز بيها نفسه مثلا بدنيا عشان يجي او كده، لا مفيش، او لازم الواحد يبقى بطل مش عارف ايه عشان يجي في مشكاه، او مثلا حد مثلا عمره ما عمل رياضه فكده هو عمره ما هيقدر. لا، كل دي حاجات الواحد هيواجهها، والمنهج بيسمح او بيدي مساحه انه الواحد يبتدي واحده واحده.
صعب ان الواحد يعرف هو هيواجه او مش هيواجه ايه، لانه فكره المنهج دي ودي من اكتر الحاجات اللي ليها اللي ليها يعني قيمه في الفنون القتال، هي المنهج اللي هو فيه الهيكل العظمي بتاع المعرفه. الهيكل العظمي بتاع المعرفه ده معناه انه اي حد هيفهم الهيكل العظمي ده ممكن يكبر او ممكن يكتشف نفسه عبر الهيكل العظمي ده، بس هو لازم يفضل هيكل. المنهج ده في بس الهيكل او الفريم اللي هيخلي المتدرب ده يبقى نفسه جوه في فنون القتال، في مساحه ان انا اجرب نفسي، ان انا اشوف ايه اللي هيحصل. والمنطقه دي ممكن تبقى اهم من المنهج، يعني المنهج ده بيشرف انه يبقى فيه فريم ان انا مثلا ما اطلعش بره قوي او ما اذيش نفسي او هكذا، لكن الجزء اللي هو المجهول ده دي مساحتكم ان انتوا تعرفوا عن نفسكم حاجات ما اتقالتش قبل كده، لان محدش هيقول لكم انتوا مين، انتوا اللي هتعرفوا انتوا مين. ولذلك لازم يبقى الواحد واثق مش من معلمه، من نفسه. المنهج ده هيخليني ان انا اقدر اشتغل على نفسي، مش ان انا اتجاهل نفسي واعمل المنهج. فالمعرفه دي بتخليني ان انا اتعرف على نفسي، مش ان انا ابقى حد تاني. فنوع المنهج اللي في مشكاه بيمنح المتدرب او المتدربه ان هم يقابلوا نفسهم في سياق الفنون القتال. دلوقتي الفنون القتال دي ليها تاريخ، وهي زي رساله جايه لنا من اجيال قديمه او من بعيد جدا، في بقى من مثلا 2000 سنه، في 3000 سنه، في 4000 سنه. هي اساسا جايه من الناس اللي كانت بتحارب. دلوقتي يعني مش اللي هو انا بعمل فنون قتال فهروح المعركه، لا مش هعمل كده. هي عاده المعركه دي هتبقى ما بيني وما بين نفسي. يعني انا دلوقتي المكنه دي فيها مثلا عضلات، مثلا فيها ميكانيزمات، فيها مفاصل مثلا. فانا المفاصل دي يعني الطبيعه ادتهاني عشان انا كنت محتاج افرد ايدي واتني ايدي واتشعلق في حاجه وامسك في حاجه وازق واشيل واجري واتنقل من مكان لمكان. فدي يعني حصلت عبر آلاف السنين وملايين السنين، انه الجسم ده يعني انا اكتسبته. فما انا دلوقتي احط نفسي في سياق اغلبيه جسمي ده انا مش لازم استعمله، يعني ممكن افضل طول النهار قاعد، طول النهار بتفرج على التلفزيون ومش محتاج ان انا احرك كل العضلات دي، مش محتاج ان انا اعمل كده. فانا كده جسمي ده هيبتدي يبقى عائق بالنسبه لي، مش هيبقى العضلات دي والمفاصل دي مش هتبقى حاجه بتساعدني، هتبقى حاجه تقيله عليا، هتبقى حاجه بتضايقني. يعني المواجهه هنا فكره ان انا اتعرف على ده عشان ابقى حر منه. الكومبلكسيتي بتاعت جسمي دي لو انا ما اتعرفتش عليها فهضطر اواجهها بشكل او باخر. فعشان ابقى حر من المواجهه دي لازم اواجه نفسي. في حاجه اسمها سما وحاجه اسمها ارض. السما دي الفصول بتتغير، يعني في بروح من شتاء لصيف لخريف لربيع، وكل فصل السما بتدي زي معلومات للارض، الطاقه اللي جايه من السماء والطاقه اللي بتستقبلها الارض. فما بينهم في بني ادم. احنا في فنون القتال بنعبر عن العقل اكنه يعني ان هو بيشبه السماء اللي هي ما نقدرش نمسكها، ما نقدرش نقيسها، ما نقدرش يعني نتعامل معاها بشكل ممسوك. والارض اللي هو البدن اللي هو لا ممكن الواحد يقيسه، ممكن الواحد يمرضه، ممكن الواحد يمسكه. فالعالمين دول جوه جسمي اللي هو العقل والبدن بيتقابلوا في منطقة الإحساس. الإحساس ده هو اللي بيخليني إن أنا أعرف أوصل عقلي بجسمي. فالتجربة دي هي دي اللي احنا بنطورها في فنون القتال. فنون القتال هي إن أنا أقدر أعيش حياتي في المنطقة دي، ما يبقاش يا إما أفضل في عقلي طول النهار أو في جسمي طول النهار، أبقى في المنطقة اللي الاتنين دول ممكن يكلموا بعض فيها. فاللحظة دي بتدي حضور ما، والحضور ده هو ده اللي احنا عايزين نمرنه ونوجهه ونطوره ونطبقه في حياتنا اليومية. الواحد يبقى موجود في اللحظة. يعني أنا دلوقتي لو موجود في اللحظة ممكن أعمل أي حاجة. فده أساس الفنون القتال. ومن هنا نقدر نقول إنه المتدربين القدماء اللي هم ادولنا الورث ده كانوا في الحتة دي. بالنسبة لهم القتال ده كان ازاي الواحد ممكن يواجه افكاره ويواجه مخاوفه ويواجه احاسيسه
ويواجه جسمه، وان اما بنجيب الاتنين دول يقدر الانسان يعبر عن نفسه فعلا ويواجه نفسه. الفنون القتاليه دي في الاخر انا بطور من نفسي.